السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد فهمي من قناة ليدرشيب. النهاردة معانا ميكروويف ماركة دايو بيعمل قفلة. هنفكه مع بعض ونشوف المشكلة فين ونحاول نحلها مع بعض. هنبدأ نقيس الفيوز كده واحدة واحدة كده. أول حاجة الفيوز قاطع، نطلعها. مش شغالة، قاطع. طبعا مش هنغير فيوز دلوقتي إلا بعد ما نشيك على أطراف الكابل، نشيك على المجنترون مع بعض ونقيسه، نتأكد إن الكابل سليم. كده فردة من أطراف الكابل كده بنقيسها. الفردة التانية برضو نحاول نقيسها كده. أطراف الكابل سليمة، أطراف داخلة للكارتة برضو. نفك مع بعض الميكروفون كده ونقيسه، دي أطرافه. تمام، مش موصل بالجسم كده. الميكروفون كويس. نحاول نفكه بقى مع بعض كده ونخرجه. بص بقى كده هنا، شايفين الشكل ده كده؟ في مشكلة بتسبب الشورت اللي بيحصل او صوت الفرقعة اللي بيحصل داخل الميكروويف. دي من ضمن المشاكل اللي هنبدأ نحلها مع بعض. لكن كقياس عادي الميكروفون سليم، مش محتاج نقيسه. بس الأول يعني تأكد كده أطرافه سليمة مع الجسم سليم. برضه في بعض الأحيان احنا في القياس بيبقى المالتيميتر مبيبقاش دقيق في قياس الميكروفون بالذات، فاحنا بنحاول ان احنا نقيسه بالسيريال، بحيث ان السيريال بتبقى افضل دقة من نقيس كده. كده قاري مع الجسم، مفيش اي حاجة. اسف، كده مفيش اي حاجة مع الجسم. ركبنا طرف، هنجرب بالطرف التاني كده. اطرافه سليمة. هنجرب مع الجسم، مفيش اي قراية ان شاء الله. كده الميكروفون سليم. طبعا قلنا قبل كده برضو الكشف الظاهري عليه من الخارج شكله سليم مع القياس. ديسك بيقرا معانا ماشي. طب هنحل بقى مشكلة نبص بقى جوه الكابينة مع بعض نشوف ايه الدنيا، عشان هنبص مع بعض جوه غرفة الاحتراق. هنشوف الدنيا مش تمام خالص. لو لاحظ معايا كده في ثقب صغير، في تآكل بعض المعدن، باين ان هو محروق كأنك بقى عامل بومة لحام في الداخل. دي طبعا من الحاجات اللي ممكن تسبب مشاكل كتير، من ضمنها صوت الطرقعة. كمان ممكن يعمل. بص على غرفة الاحتراق بتاعة الماجنترون، بص الشكل عامل ازاي. أوضة متبهدلة. نحاول نظبطها شوية ونشوف الدنيا هنعمل فيها ايه مع بعض. نتكلم طبعا عن الميكروويف والماجنترون بتاعه. زي ما احنا شايفين الجزء الامامي دوت متآكل. طبعا ده لازم يتغير. في بعض الناس بتشيله خالص وتغير الماجنترون بالكامل، فاحنا لا، هنغير الجزء ده بس، بحيث ان احنا الماجنترون سليم الحمد لله مفيهوش مشاكل. هنفكه مع بعض ونغيره بواحد جديد. كده احنا فكيناه
وجبنا الجديد اهوت نفس شكل التوزيع، بحيث ان هو ما يأثرش معانا في توزيع الويف بتاعه. هنركبه ونثبته، بعد كده نبدأ نجرب مع بعض ونشوف غرفة التركيب وغرفة الاحتراق بقى شكلها عامل ازاي بعد ما نضفناها على قد ما قدرنا. كده غرفة الاحتراق كده نضفناها برضو، يعني شفناها في الاول كانت عاملة ازاي، دلوقتي على قد ما قدرنا تمام. هنبدأ نجمع ونشوف مع بعض بعد ما غيرنا الطربوش الخاص بالماجنترون ونجرب مع بعض. كده يبقى وصلنا لأفضل نتيجة لغرفة الاحتراق بعد التنظيف والتجهيز زي ما احنا شايفين، يعني ان شاء الله. يعني هنبدأ نركب ونجرب مع بعض ميجاترون. وكده الميجاترون برضو بعد ما ركبنا غيرنا الطربوش بتاعه ونضفنا الشعلة، هنبدأ نركب ونجرب ان شاء الله. بعد التجميع هنجرب ان شاء الله ونحط فيه شوية مية كده مؤقتا ونشغل بسم الله ونظبط على 30 ثانية الستارت بتاعته، اشتغل اوتوماتيك. الحمد لله لغاية دلوقتي كويس مفصلش، ان شاء الله هيكمل معانا. بسخن المية كده، يبقى قربنا نوصل لنهاية الفيديو ان شاء الله. هنفتح مع بعض. بخار المية باين اهوت الحمد لله. كده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو. اشكركم لحسن المتابعة. اتمنى اي سؤال محتاجينه احنا تحت امركم. كان معكم احمد سامي من قناة ليدرشيب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.